ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الاول كده لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. النهارده هنلعب بابجي موبايل، وانا اهو ماسك السلاح وهنخش دلوقتي. معايا بودة قاعد جنبي وعمال يتنفس، صوته مش صوتي هنا على فكرة، انا عمال اتكلم اهو. وبودة بيقول لكم انا هسأله سؤال هو هيجاوب عليا. عايزين نوصل الفيديو ده لكام لايك؟ 4000 لايك. بودة بيقول 4000. هتوصلوا الفيديو ده ل4000؟ تقول في الكومنتات انا هعمل كام كيل. رقم واحد. المزة الحلوة دي اوعى اجري زحف زحف زحف. اصبر نط عليها نط عليها. شوفين ايو تو تو تو. حلو حلو حلو، كله حلو حلو، هو حلو حلو يا صاحبي. رقم واحد. تب تب، ده انا هوريك. لا كده ليه؟ طلع كده ليه؟ خدي هننزل فين بقى؟ في هنا. ننزل هنا وناخد الطيارة الجامدة ده. لا ما خدناش. وانا رقم 3 من غير اشوف. وانا رقم 3. رقم 3. وبده يقول انا رقم 3. 3. ومعايا قناة يوسف MB على وبرضو ما تنسوش تشتركوا في قناة يوسف MB برضو. انا معلش كنت بتكلم معاكم نسيت انا رايح فين، عشان كده نسيت كل حاجة. يا هلا هلا يا هلا هلا الهوايات. وبرضو اشتركوا في قناة يوسف MB. ان شاء الله هننزلكم فيديوهات انا وهو في لعبة ايه، ماينكرافت. وبود MB. وده MB برضو هيعمل قناة وهو ينزل معانا. ولقيت عربية ايه اللي ده؟ عربية من أولها عربية. من أولها كده عربية قد هوريكوا حاجة حلوة أوي. كل الناس بتعرف. تن قتلت واحد. ايه ده؟ وانا اخرج قتلت واحد. خد السلاح اللي معاه، كان معاه سلاح. هنا قتلت واحد كده يا ما شهل من غير اخش بيوت. خدت السلاح. نقنص حلو التقنيص. بص حد ده. تعال يا عم ناخد حاجة. نروح رقم 4 3 2 1 0. مضرب بالعربية. يا عم انا ضربت ازاي؟ تعقل بيا واحدة، خلي بالك. بالعربية. وده بيقول انت معاك عربية واحدة. ايه يعني قنبلة واحدة. دي مش قنبلة، دي قنبلة دخان. تعال نروح لصاحب. احنا مش في الزون، ده الزون لو قلنا يفرتكنا. احنا لازم نعدي على مشناكي وشنكي. هلا والله بالازياء في مكان. هلا والله بشنكي. بشنكي. بص النار. اي حد هيجي يقابلنا نروح نعمل له ايه؟ كده اهو. بس لو كانوا كتير نخرج لهم ودب دب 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 دب.
ما تقدرهم كلهم كده بالعربي. يمكن يكونوا هم معاهم أسلحة كتير، يبقى نعمل زي ما بدك. انت كده هتخش من جنبها. وانا بعرف اسوق، اكتبولي في الكومنتات انا بعرف اسوق ولا بعرفش اسوق. انا بقول على نفسي انا بعرفش، بس بقى ينقش شوية خش شوية. القلعة القلعة يلا. خد الساعة الواحد، خد الساعة بتاعه، ماشي وتغني كمان. يلا نطلع فوق يا شباب، انا هنزلكم معاكم فيديوهات. انا لسه مش عندي قناة، وهنزلكم قناتي. او اعمل ايه، مش سيبك منها. يا حلولو يا حلولو يا حلولو ولو عمرك شفت ايه ده؟ خش كده ثانية. يا حلولو قلتلك خش، يمكن تلاقي RPG. تلاقي مسدس. المسدس اللي لازمه. خد السلاح ده، خد الطاسة يا عم، نضرب بيها بوت. نضرب بقى. انت هي قنبلة دخان. 2. لا 2. نخرج بقى. طيارة سيبك من العربية وخد الطيارة. سيبك من العربي زي ما بدك ايه. الطيارة أسرع من العربية. رقم 1 مات ولا رقم 3 لسه؟ انت رقم كام؟ رقم 3 3. 3. تعمل ايه اكتبونا يا انت عمال شباب. تلف وخلاص. ازاي اصوت؟ قولوا يا شباب، ازاي احمد يسوق الطيارة؟ لا بده نعم. اتكلم عن نفسك. يوه جري بقى. عايزين نوصل الفيديو ده، بعد الفيديو ده ننزل يكون عندنا 20,000 100 مشترك ان شاء الله. من سبق يوسف انا عندي 72 وهو عنده 69. لو خليتها نحط 1000 بس، حط 1000. اي ايه الشغل اللي تنح ده. انا هروح لأوروبا. محدش اصلا عايز يضربني عشان هم شايفين نفسهم مش عارفين يضربوا البرنس. ده يا البرنس ده انا اضرب ضربتين هم وما يموتوش، اضرب دلقة بالعالمية. اوعى تخاف. ايوه. بصوا الحركة دي يا جماعة. واو. بص الطيارة بتنزل ازاي. دب بصوا الحركة دي. ده رقم 1 ده رقم 4. بصوا رقم 2 رقم 1. دب. طب بصوا انت ده احسن. رقم 2 رقم 1. لا ده حد بيضرب حقيقي. وراك. اسد يلا بد يلا اسد يلا بتقولي بده جاي يخبرني. راح فين يلا؟ قلت لك وراك. وضربة
هيد شوت زي تريكل. قولي حاجة مفيدة يا أحمد، واضربني في راسه مرتين هيموت. هيموت. زي كده. يبقى اعملوا الحركة دي يا شباب، عشان دي هتجيب لكم. ما تعملش. بص انا اقول لكم خبر حلو قوي. الاتنين اللي انا ضربتهم دول كانوا بوت، انا بقول الحقيقة. وخبر حلو احسن، ما تضربوش تحت، اضربوا فوق. يعني واحد قدامك ما تضربوش تحت، اضربوا كده في راسه، في راسه. اضربوا في رجله، اضربوا في ايه، في راسه، وكده يكون مات يعني. انا جربت كتير. يلا اشرب شاي. اشرب ايه؟ اشرب شاي. هو ده ايه؟ بص اوعى تخيف. اشرب شاي يا عم، اشرب شاي، اشرب شاي، اشرب كوباية قهوة. انا باخد المسكن. عربجي من أولها، بازوكا من أولها، بازوكا من أولها يا شباب، بازوكا من أولها، بازوكا من أولها يا شباب. ولقيت الار بي جي. يبقى كده احنا خالصين. تربات تاتات. يا عم هات السلاح ده خلاص، مش بدل ده اشيل ده وده. حلو كده. حلو. معايا مسدس. تشك تشك تشك. كم طلقة؟ 7 طلقات. وطي اسحب. ده أبو الأسئلة جيب صح؟ وانا بشترك في قناة ابو اللسعيس، واشتركوا برضو في قناة واحد صاحبي اسمه أبي جي اتش. أسبلانكو ABAI AGHA. ده واحد صاحبي اسمه أبي جي اتش اي. ويلي ده يحسبني نوب بقى. هو شايف حاسب كده يا بود؟ هو شايف معايا حاجة؟ هو شايفني ولا ده أعمى؟ هو تجري ولا ايه؟ قولي هو راح فين؟ شو دخل البيوت، البيت. شو البيت الكبير. أهو الحمد لله مات. مات. ده أنا الوحيد اللي هكون عايش فيه. شوف السلاح ده. السلاح ده. بضرب فين أنا؟
انا بعمل كده عشان الناس يجولي بس. ماشي. وبده جنبي يا صحابي يا صحابي. الطيارة دمرتها. حد يبعت. الطيارة اتدمرت. انا اللي دمرتها بايدي وهم شايفين. ولو عايز تبي صاحبي حبيبي حبيب قلبي. وده صاحبي. صاحبي استنى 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 يا صاحبي. ده صاحبي حبيب قلبي. يا صاحبي لو ما كانش صاحبي كان نزل وفرتكني. يا صاحبي حبيبي يا قلبي. ده رقم 2 تقريبا. 2. ايه ده كده وصلنا. اصبر اصبر اصبر. ايه ترتيبكم مع رقم 4. كمان 22. حبايب قلبي يلا بينا. يلا بينا نروح مارينا. حاجة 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 حسب السوق. مروحين مروحين تربت تت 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 تت. رايحين فين بالظبط؟ الطيارة كأن واحد اهو. وش وش. بص انا قاعد فين. تروب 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 تروب. يا صاحبي اقف. لا سيبه سيبه هو بيلف. هو عارف هو بيعمل ايه. كنت بقى في الشباك. اخويا بدري عمال ياكل. ان شاء الله هنكسب الجيم ده. يا صاحبي انت لسه. ولا انزل ايه. هلا ولا لا ولا لا. في واحد هناك اهو يا صاحبي. يا صاحبي في واحد هناك. موت. هما الاتنين ماتوا. اما RPG ده. انا مرة لعبت ببجي مرة. اوه انا موت 4 كيل. لا علي. لا علي. ايه ده ايه ده. بضرب ايه ده. لا جاي معاك. تضرب خلاص. كنت عايز اقوله حسب حسب. حلو ولا اي. AKM. AKM ده. ده حريف. انا رايح مع صاحبي وخلاص. صاحبي يا صاحبي يا صاحبي. ايوه يا صاحبي.
انا بأمنه بس واقفين ورا بعض، واقفين ورا بعض، واقفين. انا اللي كنت قاتل ده، معرفش هو كان معاه الأسلحة دي التعبانة دي. فين صاحبي؟ فين صاحبي؟ يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي تعالى. يا صاحبي يا صاحبي. انت جوه؟ كنت مش عارفه ان انت جوه. اوعى، يلا نخرج. وراح فين؟ وانت تقعد تدور. تعال، لو يطلع فوق ينزل تحت، يطلع فوق لغاية ما الزون يلبس فيه ويقول لي انت السبب، صح؟ هو طلع فوق، شوفوا بقى نقتله. انزل يلا. رقم 4، طالع رقم 4. فيش، احنا كده قربنا نكسب. ما تنزل يبون اسكت بقى. ايه ده؟ شفت اللي انا شفته ده، بدل ده ولا ده؟ نمشي ده واحدة بس، لا خلاص. دي واحدة بس، لا خلاص. لو انت عملت تضرب في ايه؟ والله ما اعرف انت بتضرب ليه. حلو ولا ايام. انزل يلا. وانا اللي كنت بضرب صح. يا روي يجري. رقم 4. سيبهم الزر هيلبس فيه. يا روي يجري. الزر هيلبس فيه انا كمان. لا مش هيلبس فيا. لا اجري انت سريع. هتجيبه يلا. سيب الطيارة في حالها. جابني الزون وجابني الزون. اقف يا زون. اقف يا زون. هي اقف يا زون. هي ايه طيارة؟ يعني سيبك من ام الطيارة. اقف يا زون. انا بص ادخل واخرج. واحدة. مبروك. يلا بينا. والله صوت الحلة ده اسطوري. ده هبل والله. في رقم 4. ما تطرش. تيك. بس النار. هلا ولا بالازياء مع مقطع جديد مع احمد المبي. تربتتا اخرج ولع. شوف انت عايز ايه. اخرج ولع. شوف انت عايز ايه. شو منك. والله ايه انا والله.
لا يا مش عايزة أسلحة تنحى دي موتني. وانت بتضرب ضربه ساعات بتجيلي عليك. قلت لك بدل بالبازوكا. لا يا عم مش هنا في طلق كتير بتاع اللعبة. رقم 2. إذا رقم 2 جه أهلا يا رقم 2. أهلا رقم 2. احنا في نص السوق. قلبه كام؟ احنا التلاتة هم. RPG. RPG. لا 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 ناقص ليلة كام؟ ناقص ليلة تلات. ناقص ليلة تلات. ان شاء الله اكسب يا جماعة الجيم ده. حتى لو ما كسبتش هتفرج على اصحابي وهم بيكسبوا او بيخسروا. هي برضو تكي تكي تك. تعمل دخان هنا. دخان عشان محدش يدخل. اقوى كارت في مصر. نشرب شاي تشرب ايه؟ اشرب شاي تشرب ايه؟ أشرب قهوة. انا عايز اشرب شاي تشرب ايه؟ أشرب قهوة. ايه ده واحدة كمان. انتي زعلانة؟ ايوه كسبنا مش انا ام بي بي بس احنا كسبنا. لا بس كسبنا. موتي 5 كيت وكسبنا. كسبنا. اوه بابا اوه بزيادة. الفيديو ده قبل وصلوا 30,000 والله أبو الأسايس. أنا أبو الأسايس. ده بيضحك علينا. بزيادة. صاحبي اللي احنا كسبنا. نشرب شاي تشرب ايه؟ المركز الأول. ولا يا أسطوري. تربتا يا بطاطا. وكده تكون نهاية الفيديو النهاردة. اضغطوا لايك وسبسكرايب. وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا جديد. سلام.